Normal normal يا اخي. السلام عليكم، ها هو جبت التسريح من عند ال PC خويا. ايه لا لا، هذا هي الصح، يا هو هذا هي الصح. شوف. جيت نشوف انا تسمى واش كاين. ايه، شوف احنا كيفاش راكم مسلكين راسكم. Voilà، شوف يا سمعت، احنا منظمة حقوقيه. على بالي على بالي. جينا نساندو سي مرحبا نساندو. بك يا اخي، مرحبا بك. احنا ماذا بينا نتعاونوا ولا ماذا بينا اللي يعاوننا. ها هو. هاكو طيبوا هاي كذا. اخي، هاي الاخرة تاعها، شوف كيفاش، شوف هاي اللي راهي. هاكو طيبوا في الخلا هنا. حارس بلدي هذو كاع. كاع. ماهوش شي حاجة كيما يقول لك خرج هذا كاع حارس بلدي. وشوف يا اخي وين وصلنا، شوف. قول لي انت. Voilà. ها قول لي وين. شوف وين ورانا وصلنا. قول لي واش. واش مولاي؟ ولاية Président الولاية. تيبازا تيبازا. تيبازا غير هنا. 40 تيبازا. شحال عندك معك معتصم؟ ملي كماسات ملي كماسات والله. 26. شوف. من 26، ايه. ملي كماسات. ما رحتش للدار؟ لا لا، في النهار لا في الليل، H24 ولا هنايا H24، والله والله H24. اش حد الله غالب، كل المصير تاعك هذا هو المصير تاعك هنا، هذا هو المصير تاعك. كون جينا جزائريين وجينا عرب ومسلمين بيصير لنا شكل. كون جينا جزائريين وعرب ومسلمين ويعرفوا الاسلام ويعرفوا الرب ويعرفوا شهر الرحمة ما يصيرش هكذا. هذو ناس كفار هذو، نقولها عندي على المباشر direct، هذو الناس بيخافوا لا من ربي لا من العبد. وكيف هذوك مازالك معول؟ مازال قدام. مازال قدام. مازال قدام. مشاريع نحيناها خلاص، 95 نحينا مشاريع، فهمت؟ وحقنا بربي ان شاء الله نجيبوه نجيبوه مهما كان، مهما كانت الظروفات نجيبوه. ربي ان شاء الله. مهما كان نجيبوه. انت منين؟ واش من ولاية؟ من ولاية مسيله. مسيله. انا الممثل تاع مسيله. الله يبارك. يبارك فيكم جيت. كنا نحاربوا وخلونا دروك رانا نتعذبوا في 95 حتى اليومين هذا كنا هذو نكافحوا الارهاب، ومن بعد دروك راهم ولاو يتمسخروا بينا. هذو الناس اللي كافحوا الارهاب. إيه. اللي كانوا يدرقوا بينا على 4 العشية، يسكروا البيبان حتى الغدوه 7 تاع الصباح ما يخرج من الدار. انا بالنسبة لنا هذه ماهيش كيما نقولوا راهي ليبيا راهي تعتبر لنا جنة. احنا شي اللي فوتناه في جبل كثر على انا وجيجلي، شي اللي فوت جيجل، نعم. جيجلي يعني. شي اللي فوتناه في كل واحد الجبل تاع président الولاية تاعو واش معاه. تاع سكيكدا والاخر والزهور هذه وكذا، ما يعلم بها غير ربي. هذه اللي بالنسبة لنا راهي جنة فوق الارض، الحمد لله يا ربي. الحمد لله، تسمى ما normal ما تخلعكمش هذه. ما تخلعناش. لا لا شيء. رانا متواصلين. احنا ولاية تيبازا دخلنا، ملي دخلنا كنا نخدموا مع الجيش في الغابة دائما ليل ونهار ليل ونهار حتى اليومين هذا، حتى اليومين هذا. كي دروك كي كملنا احنا ما على بالناش بلي صرنا هكذا، كي ولات دروك خلاص النهاية ولاو يتمسخروا بينا، ماشي حق هذا. وربي ان شاء الله ربي يحفظ الحق. لا لا. آمين. المهم اللي كنا في 95. كنت باتوا في هاد les tentes، هاد الخيم هذا. Les Indiens تاع Les Indiens. ديما والو يا اخي إيه. نعم، اهدر، تفضل تفضل. احنا جزائريين وجزائريين احرار وعندنا النيف على ذي البلاد، اه عندنا غيور على ذي البلاد، باه ما يصير بصح رانا في بلادنا ما يهمناش حتى اي مشكل، نباتوا ولا ننزلوا هذه بلادنا. اه احنا نشوفوا السلطات العليا الله يهديهم، السلطات العليا الله يهديهم، احنا وليداتهم، هما لينا وحنا ليهم، وين غادي علينا هما. واش تطلب لهم انت؟ ها نطلبوا يشوفوا الملفات تاعنا، يشوفوا في المصير تاع اولادنا. احنا صحيح احنا تفوتينا، احنا كبرنا ومرضنا وتخدنا، يشوفوا المصير تاع اولادنا باه يخلوا اولادنا نعطوا لاولادنا، يخلوا اولادنا يدوا نظره زينة على الجزائر، يقول لك باتنا وجدودنا خدموا في ذي البلاد وما راحوش وما ضاعوش، حتى هما يديهم غيرة الوطن. الا شافوا نحن تدمرنا واش من ولادنا حنا غادي اللي يشوف يقول لك بانا خدم البلاد هذه وكافح في ذي البلاد وما عطاوش، ما خضعش اجراءات على ذي البلاد. Président الولاية تاعك. الولاية تيارت. تيارت، الله يبارك. تيارت. تيارت. 9 سنين في الجبل. 9 سنين. 9 سنين في الجبل. الدولة طيحت قدامنا من قوة الخوف تاعها طيحت طيارة قدامنا في جبل الوراس، جبل غزالة، بين مش عصفة وفرندا. خدمنا وكافحنا ورفدنا وشفنا الشيء اللي رفدناه وكفحناه. حنا كافحنا على البلاد، حنا ما خوناش البلاد وما زلنا نكافحوا فيها ما دام رانا هنا وكنت لغينا البلاد وتقولنا اي حاجة حنا نمواليها. ما يسبقنا لا جيش لا درك لا شرطه. مازال. ما زلنا نكافحوا، ما زلنا نخدموا في هذه البلاد وما زلنا نخدموا. احنا نطلبوا منهم يعطونا حقنا.